السلام عليكم. ريال مدريد المجرم سحق موناكو. برشلونة كاد أن يتعثر في سلافيا براغ. شو هي احتفالية بيلينغهام؟ ليش هيك عمل؟ قبل ما نبلش بحب أذكركم اللي ما لم يشترك بالقناة يشترك، واللي ما عمل لايك يعمل لايك، مو مشان شيء، مشان ضل بنشجع استمر معكم. ريال مدريد أجرم بموناكو، قتلوا، سحقوا، ذبحوا، نتفوا، عمل فيه العمايل. هذا الفوز فوز مهم جدا من الناحية المعنوية قبل ما يكون من الناحية الفنية. هذا الفوز ليش مهم؟ هذا الفوز مهم بالنسبة لفينيسيوس يلي رجع لحالته الطبيعية، يلي كان المباراة اللي قبل منها الجمهور عم يصفر عليه. هي المباراة صفق له وصفر كرماله. رجع فينيسيوس اللي بنعرفه، هذا هو فينيسيوس. هاي المباراة كتير مهمة بالنسبة لفينيسيوس، فوز مهم لعودة الروح لبيلينغهام. بيلينغهام يلي احتفل بطريقة غريبة شوي، رح احكيكم اياها بعد شوي. بيلينغهام قدم مباراة رائعة جدا بكل المقاييس. فوز مهم لشعلة النشاط فالفيردي قدم مباراة أكثر من ممتازة. فالفيردي قدم واحدة من أجمل مبارياته على الإطلاق من فترة ليست بالقصيرة. فوز مهم بالنسبة لمبابي لاستمراريه بالتسجيل، هذا اللاعب سفاح نظامي. فوز جميل لريال مدريد على موناكو. هلا بيطلع لك واحد بيقول لك ايه موناكو كان ضعيف، اخي كان ضعيف على العين والراس، بس لا تنسى في شغلة كتير كتير مهمة. ريال مدريد فاز على فريق موناكو يلي ما كان كتير جيد تمام، بس هو ربح عليه مو 1-0 ولا 2-0 ولا 3-0، ربح عليه 6-1، نص دزينة جوال. يعني قد ما كان موناكو سيء، ريال مدريد جاب عليه 6 جوال. تسجيل 6 جوال هي مو سهلة، مو الأمر السهل مهما كان المنافس ضعيف. انك تجيب عليه 6 أهداف هي مو شغلة سهلة. جاب عليه 6 جوال، يا سيدي حتى لو كان ضعيف نص دزينة من الجوال سجل عليه الريال. يعني الريال لعب مباراة قوية وبيستاهل عليها 6 أهداف. لا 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 لا، الريال ممتاز جدا فعلا، قدم مباراة رائعة جدا. واللي بيحكي غير هيك بيكون منغاز هيك داي خلقه، يعني بيكون منغاز محروق قلبه. يعني المدرب أربيلوا قدم مباراة فنية تكتيكية على مستوى عالي. ريال مدريد كان من فترة ما له قصيرة عم يعاني كتير من مشكلة الخصم وقت بيكمش عليه كرة، عم يعاني كتير كيف يستخلص من الكرة. وعم بيعاني كتير كمان ريال مدريد وقت بتكون الكرة معه كيف يضل محافظ عليها. أربيلوا بهي المباراة حل المشكلة نهائيا. بداية من التشكيلة، ريال مدريد لعب تشكيلة مثالية، تقريبا كل اللاعبين الأساسيين كانوا موجودين باستثناء ميليتاو المصاب وكاريراس عليه انذارات، بس كاريراس لعب بداله كامافينجا. والله قدم مباراة رائعة ويحسد عليها فعلا. خط الوسط كان بارع بكل شيء. لاعبين قدام جولير وبيلينغهام، ومن خلفهم كان مساند لخط الدفاع وتشواميني. والشيء المنيح انه شفنا اظهرة ريال مدريد انطلاقات صاروخيه من على اليمين على اليسار. كامافينجا وفالفيردي كانوا فعلا رائعين جدا. الريال عمل شغله منيحه كمان، الضغط المستمر على حامل الكره. وقت بتكون الكره مع الخصم بيضغط عليه بيخلصوا الطابه. يعني هي شغله كتير كتير مهمه، كان الريال كتير مفتقدها. كان الريال يستنى الخصم ليجي لعنده وعم يتفرج عليه عم يتنقل الكرات. هون لا، ما خلاه اصلا يعطي 4 5 تمريرات ورا بعض. ضغط على حامل الكرة. أربيلوا هي الشغلة زبطت معه تمام، قدر لحد الآن من هالمباراتين 3 اللي قدم الفريق زبطت معه. بس كمان حط شغلة ببالنا، الريال هو ناوي يربح، يعني ناوي يربح. افتكاك الكرة من الخصم كمان الريال كان ناجح فيها جدا، ولعبوا بخطة حلوة كمان، خطة الفاست بريس تبع ياسر عظمي، عرفتوها؟ خطة الفاست بريس مش مو عليك 4-5 مثل القدم مستعجل. اصلا هي سياسة ريال مدريد، الضغط المتواصل، الرجوع للخلف. ما زرع براسهم الا انشيلوتي، ومو بالسهوله طالعها من راسهم هي الشغله. اجى اربيلوا بلعبتين الى حد ما طلعت الفكره، مع قادمات الايام بتوقع تزبط اكثر. انا متفائل كثير باربيلوا يا جماعه. جولر كان جيد ولكن دفاعيا بده شغل كثير. وقت كان عم يرجع بالشوط الاول لورا شوي عمل كذا خطا. يعني هو الاخطاء اللي عم يرتكبها جولر بدها شغل. جولر دفاعيا بده شغل، بده شغل كثير كثير بده شغل. ماستانتونو رائع، فيني رائع، امبابي سفاح سفاح سفاح. امبابي بس اعطيه طابه وبس، قل له حط بيحط دغري من دون ما حدا يقول له بحاله بيحط جوال. يعني ما في. بشكل عام الريال كان ممتاز ممتاز جدا. بصراحة فينا نحكم على الريال بلعبتين الثانيات. هلا أنا إلى الآن لعب أول مباراة نسيناها خلص، مو محسوبة. لعبة الكأس مو محسوبة. لعبة ليفانتي ولعبة موناكو، هدول التنتين الى الان اول شوط قدموا، يعني هو تقدم. الشوط الاول قدمه اربيلوا مع ريال مدريد، مع ليفانتي كان عادي متواضع. الشوط الثاني كان افضل. الشوط الاول من موناكو كان جيد، الشوط الثاني كان ممتاز جيد جدا. مع فيا ريال بتوقع ممتاز ان شاء الله اللعبه كلها كامله. هي مباراة صعبة مو سهلة ابدا، هو لوقتها بنحكي فيها، ولكن هي للتذكير. الحكم بتوقع النهائي بعد لعبتين، مع بنفيكا مع فياريال، بعدها مع بنفيكا. فينا نقول تقريبا
بناخذ فكره واضحه عن ريال مدريد اربيلوا. بالنسبه لبيلينغهام بتوقع الكل يعرف السيره. هو فرح بالحركه اللي عملها. في صحفي كان عم يقرق عليه، عم يقول انه هذا بيلينغهام بيضل بيروح بيسهر وبيشرب وبيسكر وما بيعرف يلعب وبيجي على المباراه مثل النايم، بيروح على تدريب نص غفلان. وبضل هيك ما في مدودخ وما يعني مو لاعب كرة. هي حياته حياة مو لاعب كرة قدم. قام اجى قدم مباراة قصوا نصين للصحفي واحتفل الاحتفالية المعروفة. هي باختصار بتوقع الكل عرفها، ولكن نحن لازم انه ننبه عليها، او بالاحرى انه احكي فيها. انا بحبه لبيلينغهام، يعني لازم جيب سيرته. لك مبروك مدريديستا. نجي لبرشلونة. برشلونة نجا من فخ كان ناصب له اياه سلافيا براغ. سلافيا براغ فريق عادي متواضع، ما حقول متواضع جدا وما حقول انه قوي، فريق كتير عادي. اللي وصل ركنيتين بالشوط الاول جاب لهم هدفين. برشلونه بالشوط الاول انا عم بتفرج على المباراه كان مسيطر وكان ضاغط وكان عم يهجم، ولكن ما بتحسوا هذا الفريق اللي نحن بنعرفه، يعني اللي هو برشلونه. مو في تراجع كبير. في مشكله بدوري ابطال عند برشلونه. برشلونه وقت بيلعب بالدوري بيكون سفاح، بيكون ما عنده يا امير حميني. دوري الابطال بتحسه ما رح اقول لك عصفور متواضع، لا هو فريق قوي وله شخصيته وله هيبته، بس شو عم يصير معه بدوري الابطال الله اعلم. صراحه لما خسر مع سوسيداد قلت لحالي فايت على هي المباراه يا قاتل يا مقتول، رح ياكلوا بسنانه لسلافيا براغ. تاري كان فعلا عادي. هو ربح 4 اهداف بس سجل عليه هدفين من ركنيتين. في مشكله عند برشلونه بالدفاع، فعلا دفاعه بده اعاده نظر. برشلونه بهي المباراه همه الوحيد كان 3 نقط وحصل عليها، بس غريبه سيطرته السيطره الكبيره اللي عم يقوم فيها برشلونه عم تخلي دفاعه مضعضع. يعني دفاعه صار مين ما كان بامكانه يحط عليه هدف لبرشلونه، الا مع ريال مدريد. بده شو بيصير ريال مدريد قدامه ما بعرف شو بصير. يعني غريب موضوع برشلونه غريب. دوري ابطال غريب برشلونه. على فكره سلافيا براغ لو كان دفاعه متماسك مزبوط كان عذب لبرشلونه ويمكن ما كان خسر. يعني اللي شاف المباراه عرف انا عن شو عم بحكي. في اهداف سجلها برشلونه كان ضاضع الدفاع، كان دفاع فارط. لو كان دفاعه متمكن، واذا برشلونه بهي المباراه او بالاحرى اذا برشلونه بقادم الايام بدوري ابطال اوروبا لعب مع فريق متمكن دفاعيا رح يكركبون كثير، خاصه اذا كان الفريق بيمتاز بمرتدات. ساعتها رح يضربوا ضرب لبرشلونه غير شكل. لازم فليك ينتبه. بس المشكله فليك منتبه، عرفان شو فليك بهيك مباريات ماله قليل. يعني فليك عنده مخ الماني، المخ الالماني ما بيستسلم. على كل حال برشلونه احسن شيء ساواه هو 3 نقط. مبروك لبرشلونه، مبروك لجماهير برشلونه. هلا المفاجاه الغريبه العجيبه، مانشستر سيتي بقياده الفيلسوف بيب جوارديولا عم يخسر من بودو جليميت. صح لفظته انا يا ترى؟ صح لفظته بودو جليميت؟ يمكن لفظته صح ما بعرف. فريق نرويجي اول مره بتاريخه بيربح دوري ابطال اوروبا. شو الفريق هذا اللي بيربح على مانشستر سيتي؟ جوارديولا احيانا على قد ما بيتفلسف زياده عن اللزوم بيخسر. جوارديولا بيجيبوا له فرق جاهزه مشان يدربها، بالاخير بيخسر. فلسفته الزايده بتخليه يخسر. يا سيدي جوارديولا بدي اعمل له حلقه خاصه. في شيء قارقني بدي احكي عليه لجوارديولا، بدي اعمل له حلقه خاصه ناريه. طولوا بالكم عليه شوي، بس عم بشتغل عليها شوي، بس طولوا بالكم عليه شوي. لعبه مانشستر سيتي الجاي مع غلطة سراي ولازم يفوز لانه التعادل ممكن يحطه بالملحق. ممكن يحطه بالملحق التعادل، ممكن حسب النتائج الثانيه، بس لازم يفوز. بنفيكا خسر من اليوفي 2-0. بنفيكا صار وضعه خطير جدا. بنفيكا خسر من جوفنتوس 2-0. بنفيكا اللعبه الجاي مع ريال مدريد يلي عم يدربوا اربيلوا، يلي كان بيلعب تحت قياده مورينيو. مباراه شغوفه، بدي اشوفها اجباري، بدي اشوف شو بده يصير. ولهون بتخلص حلقتنا. رجاء يلي لسه عم يتابعني لهلا وما عمل اشتراك يعمل اشتراك اذا ما له مشترك، ويعمل لايك مشان يدعمني. نلتقي على خير. السلام عليكم.